اللهم صل على محمد وعلى ارجما ربي سانجيا ربي إسات مرتي سادا حكمين غروما ساد بتي بري جدوبا أبي لكم كن غتة شري خناجة بر أمة خيات ولا بدوبا في شيء ويدك غيث ولا بني بري نتدفني آيات غاني مرتي سيدو إسانيتي هايتنا مجالة توتي لچودو خمر تاوفيس خط مرتاوس جيدوبا تغمان تنا رسول ربي إني جيدوبا وان تلچني نمني وان اكنا جي وان تلچني بري اتمي مالتو سيجيرا هنگم تك قبضة علمان الراهي نين جاية شرعي في مسلمي في عبد الله كبابري جولي غتة قد إيرانم صديقو قال جدوبا رسول نجى فمن أخبر من رجودان ثاني أن يجى قافتها شرعي أنقفان جاية جدوبا رسول ني أتي أبا شرعي تبري أتي أبا شرعي تيجان أسر رخاص إذا جولي أنقفات إنما يامني أدو دبر اللي تاتيج ها أكن النبي خانات ما دبر إنما يامنك مات أكنانو بيوتا أرسيت خيشت ما دبران سني أمان تانغا ما سني سيامان يفاتي أندر سي أبا فاتي سنجان ها أبا رئيسا